نروح نشوفوا هذه راهم دايرين فيها تخفيض خاوتي. هذه راك تشوفوا فيها قدامكم خاوتي، هذه Neuwagen طوموبيل جديدة وراهم دايرين فيها تخفيض. التخفيض خطا نطيحوا فيه الله غالب خاوتي، ما نعرفش انايا. نروح نشوفوها لقدام. A1 شابه، يحبوها النساء بزاف parce que قوية وقادرة وصغيره يقدروا يتحكموا فيها. 29750 Sonderleasing ب 26. لا هذا ماشي داير تخفيض، non سامحوا لي، كيش الاحمر على بالي تخفيض، داير leasing معناتها شغل تكريها عليهم عام عامين، دايرين هاك شغل حتى 26/9/2024 دايرين الكريه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. ثاني جديدة 95 PS 2024 26750 A1 Sportback صح. وهذه ثاني شفتها parce que على بالي ثاني هم دايرينها بالاحمر A1، على بالي تخفيض ولا لا كيما الاخرى. دايرينها Sonderleasing bis 26 سبتمبر 2024 A1 Sportback 25 95 PS والسومه 27060 2000. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. قلنا 2024 صح.